السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الكهف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. إذا طلعت تزاور. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. وهم في فجوة منه. منه. ذلك من آيات الله. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. إذا طلعت تزاور. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. وهم في فجوة منه. منه. ذلك من آيات الله. ذلك من آيات الله.
ذلك من آيات الله ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا ولملئت منهم رعبا ولملئت مولع नहीं है मूली मूली हमजा है फिर से पढ़े ولملئت منهم رعبا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا
ملئت منهم رعبا ولملئت منهم رعبا ولملئت मूली नहीं है मूली मूली हमजा है फिर से पढ़े ولملئت منهم رعبا